مساء الخير. خلاص القمر الدين صار جاهز وتنقع. أمس لما جيت في الليل أبغى أسويه لقيته لسه قاسي، يعني تقريبا 4 ساعات، بس لقيته لسه قاسي، فقلت خلاص خلي إن شاء الله اليوم راح أصور معكم الدبيازة. انصدمت لا قوة إلا بالله من التعليقات الجبارة اللي أمس حطيتوها على صورة القمر الدين، مو طبيعية ما شاء الله تبارك الله. وطبعا 99% جاوب صح، 91% جاوب خطأ. لأنه غالبا 1% اللي جاوب خطأ ما يعرفوا الدبيازة، فترقبوا اليوم إن شاء الله. صباح الخير، كيف حالكم؟ راح نعمل الدبيازة، واللي ما يعرف إيش هي الدبيازة اعتبروها مربى، تتاكل باردة حارة بالملعقة، تغمسوها بالخبز، يعني كل واحدة لها جوها كده كيف تاكل الدبيازة. من الأطباق اللي لما تشموها كده يعني عيد، يعني ما نعملها إلا في العيد فقط. فعندنا هنا قمر الدين، أنا أحب أستخدم قمر الدين صناعة سورية. الصراحة أنا ما أعرف ماركة محددة، الصراحة يعني أنا دائما أجيب، أحرص إنه يكون صناعة سورية، هو اللي يكون دائما أفضل شيء. ننقع القمر الدين في موية حارة 12 ساعة، هذا أنا نقعته 24 ساعة، يوم كامل. تقطعوه صغار، تنقعوه في الموية الحارة، وبعدين تطحنوه لين ما يصير ناعم زي كده. الطريقة هذه طريقة ستي، الله يديها العافية. ما تحط فيها غير الهيل والقرفة والقرنفل بس، يعني حتى تحط قرنفل أقل من كده، بس أنا أزود تكتين صغيرة مو مشكلة. اللي ما يحب القرنفل يقدر يحط مرة نقطة صغيرة. والفواكه المجففة، عندنا هنا تين مجفف، ومشمش مجفف، وزبيب. اللي ما تحبوه لا تحطوه مرة عادي. التين أنا أحب أقطعه زي كده أرباع، أو ممكن تقطعوه أخماس زي ما تحبوا الحجم. أنا أحبه كده يكون إيش، عشان تيجي على كل اللقمة، ما يطفشنا لما يكون كبير. تقدروا تحطوه بكبره، في ناس كده يحطوه بكبره. نقطعه ونقعه كده تقريبا 10 دقايق ربع ساعة في موية عادية، مو موية حارة، موية عادية. والمكسرات هي السر اللي يخلي دبيازتنا لونها زي لون قمر الدين. احنا نبي دبيازتنا تكون فاتحة ولونها حلو، ما نباها تغمق. فالغماق اللي يجي من الدبيازة من تحميصة المكسرات. والمكسرات نفس الشيء، تقدروا المكسرات اللي ما تحبوها ما تحطوها. عندنا لوز، وطبعا مقشر، وكاجو، والبندق كمان لازم يكون مقشر عشان لا تسود علينا الدبيازة. وعندنا فستق، ولو ما تحبوا مو لازم. وعندنا صنوبر كمان. وكمية السكر حسب الرغبة، يعني أنا في المقدار حقي أنا عاملة مقدارين، أنا هحط لكم مقدار واحد، فأنتوا تدوقوا السكر وتشوفوا بعدين لو يحتاج له سكر ولا لا. وطبعا السمنة عشان راح نحمص فيها الفواكه دي بعد ما ننقعها ونصفيها من المويه، نحمصها كده شوية في السمنة، وممكن تحطوها بدون تحميص. والمكسرات هذه لازم تتحمص، بس لازم نحمصها نوع نوع لوحده، يعني ما تحمصوه كده كله على بعضه. نحمص اللوز لوحده نشيله، ننظف الطاوة، نحط نقطة سمنة صغيرة، نحمص المكسرات الباقي كل واحد لوحده عشان لا تسود الدبيان. طيب أنا راح أحمص المكسرات كلها مع الفواكه المجففة اللي نقعتها بالسمنة. السمنة الحيواني هي اللي راح تخلي دبيازتك مرة طعمة. يعني السمنة اللي تتعمل، الدبيازة اللي تتعمل بالزيت طعمها مرة فين عن الدبيازة اللي تتعمل بسمنة حيواني. هذه سمنتي اللي دائما أصور لكم، هي موجودة في هايلايت السناب. أو ممكن تستخدمي فارم، ممكن تستخدمي المراعي، أنا أحب أستخدم كمان فارم لما ما يكون عندي سمن. فراح أحمص كل المكسرات مع هذه بالسمنة. أنت إذا تبي تخففي دهن ممكن إنك تحمصيهم كلهم بالزيت أو بدون ولا حاجة زي كده، أو في القلاية الهوائية. تكتفي بس بالسمن اللي حنعمله وقت ما نطبخ الدبيازة. دحين لما اوريكم الخطوات حتفهموا ايش اقصد. يلا نبدأ، بسم الله. هنا حطيت ملعقة مرة صغيرة سمنة، وحتى أقل من ملعقة. راح أحط عليها اللوز، هذا سلقته ومقشرته، ونبدأ نحمص. أنا عشان لا أطول عليكم زي ما قلت لكم ححمص كل نوع مكسرات لوحده، واشيله بالمنديل، نمسح الطاوة، نرجع نحط سمنة، ونكمل باقي تحميص باقي المكسرات،
وارجع لكم. شوفوا حمصت اللوز والكاجو، ملاحظين كيف اللون مرة خفيف، ما تحمصوه كامل كده وتخلوه يصير غامق، لانه كمان تحميص المكسرات بالغامق راح يغمق لكم الدبيازه. طب حتقولوا لي طب لما المكسرات تحميصها هي حيغمق الدبيازه، ليش نحمصها اصلا؟ تديك الطعم في الدبيازه، لانه لو حطيت المكسرات نيه ما راح تاخدي الطعم اللي انت تبغيه في الدبيازه. طعم التحميص يكون مره غير. كمان نقطه مره صغيره من السمن. حط البندق، بسم الله. النار لا تخلوها عاليه، خلوها متوسطة لهادية. شوفوا، أنا عندي مناديل، هذا البندق، شايفين؟ عرفتوا ليش نحمصوا كل واحد لحال؟ في ناس تحب تطبخ الدبيازة كيف؟ في ناس تحط زيت في القدر، تحمص كل المكسرات على بعض، وبعدين تصب عليها أول شيء يحطوا البهارات، بعدين يحطوا المكسرات يحمصوهم كده على بعض، بعدين يحطوا القمر الدين. فهذه الطريقة ما تقدروا تبعدوا هذا اللون، عشان كده المكسرات يفضل انه كل واحد لحاله يتحمص. خلاص كده كفاية. شوفوا حبايبي، الفستق بطلت ما ححطه لانه ما هو مقشر، ده حقي. استخدموا الفستق اللي يكون مقشر، مو القشرة القاسية ديك، لا القشرة دي. شوف، يكون الفستق زي كده، شايفين ده؟ هذا المقشر. هذا القشرة اللي عليه، شوفوا لما تحمصوه راح يتفتت زي كده ويخرج لكم في الدبيازة، فما راح يصير شكلها حلو. فلو عندكم الفستق مو مقشر لا تحطوه، لانه حيسود لكم الدبيازه، لانه لو ما كان مقشر بمجرد ما تحطوه في سمنه على طول حيقلب اسود. نفس الكلام ينطبق على الفواكه المجففه، لازم تنقعوهم، لو ما نقعتوهم وقت التحميص حيصير يابس كده ومجلد، وممكن ما تحمصوهم، تقدروا خلاص تحطوها حسب رغبتكم، يعني تنقعوهم وتحطوهم على طول على الدبيازة. بسم الله الرحمن الرحيم. حتشوفوا انه الخطوات كتير، وحمصي ده الحال وده الحال، بس ترى كل نوع مكسرات ما ياخد معاكي ولا نص دقيقة، تشيلي وتحطي اللي بعده نص دقيقة، فأبدا أبدا ما ياخد وقت. شوفوا ها معاكم أنا خلصته كله في تقريبا 7 دقايق. فدحين عندي هنا قدر يكون عميق، راح نحط السمن. يعني هذه المرحلة هذه ما تقدروا تلغوها، شوفوا من أول قلت لكم حسب الرغبة وعلى كيفكم، هذه المرحلة ما تقدروا تلغوها، لأنه هي هذه اللي حتنكه لي طعم الدبيازة. راح أحمص البهارات حقتي على السريع، بس بدون ما أخليها تغمق السمنة حقتي، تحميص مرة خفيف. بس تبدأ تشمي ريحة البهارات، بسم الله حنبدأ نضيف القمر الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين راح نضيف السكر. بسم الله. السكر زي ما قلت لكم حسب الرغبة، أنا هنا عاملة مقدارين، فحاطة تقريبا كوب سكر. نبدأ نقلب طبعا حسب الرغبة كيف تحبوا الدبياز، لأنه القمر الدين حالي، أحيانا يكون فيه حموضة حسب نوع القمر الدين، فممكن تحتاجوا سكر زيادة. في ناس أكيد حيقولوا لي فين القلادة يا هديل؟ والله مع الأسف ما لقيت قلادة، دورت السوق ما لقيت، واصلا ما حد ياكلها، يعني عشان كده انا اصلا ما احرص اني على احطها، ما حد ياكلها، يجنبوها. ايش هي القلاده اللي ما يعرفها؟ احنا ليش نسميها قلاده؟ هي تمر يابس مره ناشف ويحطوه كده في خيط يسووه زي القلاده، زي العقد، فهذه اسمها قلاده، يحطوها برضو هنا مع السكر. ما شاء الله تبارك الله، ترى في ستات يطبخ الدبيازة في قدر واحد، يحمصوا المكسرات ويحطوا الفواكه ويحطوا القمر الدين ويطبخوه في قدر واحد، وما شاء الله تفضل معاهم فاتحة، بس ما تزبط مع الكل صدقوني. عشان كده هذه الطريقة الأسلم ونفسها اللي أنا تعلمتها من ستي، إنه كل شيء يتحمص لوحده.
خلاص راح استناها تغلي. وما ابغاها تنطبخ كتير. انتوا شايفين لونها هيفضل لونها زي كده، اللون الفاتح الحلو. آم اللهم صل سيدنا محمد. الدبيازة لما تنطبخ وقت مرة طويل كمان تغمق، لونها يصير غامق طبيعي. يعني شوفوا انتوا اي مربى لما تحطوها على النار، مربى فراولة مربى توت، لما تخلوها تقعد على النار وقت مرة طويل يغمق لونها. النار تكون وسط، وخلوكم كده على مهلكم، ادوها وقتها الين ما تغلي. بالنسبة لقوام الدبيازة كل بيت لهم طريقة. يعني احنا متعودين انه دبيازتنا تكون يعني طبعا انتوا شايفينها دحين خفيفة، بس لما تبرد رح تثقل شوية. في ناس يحبوها مرة تقيلة، انا ما احبها تقيلة مرة، انا احبها تكون خفيفة شو تكة، يعني ما تكون مرة خفيفة مفروطة ولا كمان تكون بزيادة تقيلة زيادة عن اللزوم. ما شاء الله 8 سنوات وأنا أصور كل عيد الدبيازة كل سنة. وما شاء الله بشوف طرق أغلب المتابعين الفنانين اللي يعملوا الدبيازة. في ناس تحط بسباس، نوع من أنواع البهارات تلاقوها عند العطارين. في ناس تحط فلفل أسود. أم زوجي مثلا تحط السرة حقت شوربة البهارات، تحطها هنا فيها شيبة وكده. فكل بيت لهم طريقتهم. من وقت ما حطيت القمر الدين دحين لي تقريبا 25 دقيقة على نار متوسطة، تخلوها على مهلها. شوفوا دوب بدأت تغلي، خليها بس تغلي مرة كويس وابدأ أضيف الفواكه. أول شيء المجففة تنحط أول، الكسرات حتنحط في الأخير في الأخير. الحين بسم الله نضيف الفواكه. بسم الله. طبعا كمية الفواكه والمكسرات حسب رغبتكم، ما في مقدار محدد. يعني في ناس تحب المكسرات أكتر من القمر الدين، وأنا أحب القمر الدين أكتر من المكسرات. كل المقادير حقة المكسرات والفواكه المجففة حسب رغبتكم، بس أنا حكتب لكم المقدار اللي أنا استخدمته. من بعد ما حطينا الفواكه دحين رح نخليها تغلي على نار متوسطة 25 دقيقة، نص ساعة بالكثير. يعني مجموع الطبخ في الدبيازة للمقدار حقي ده تقريبا ساعة، ما تزود أكتر من كده عشان لا تسود علينا الدبيازة. فراح أرجع لكم كده بعد 25 دقيقة إن شاء الله على خير. خلاص دحين خلصت 25 دقيقة وهي بتغلي زي كده على نار متوسطة. دحين راح نضيف كل المكسرات اللي بسم الله الرحمن الرحيم حمصناها، ونخليها تغلي 5 دقايق، ونطفي النار، ونخلي الدبيازة تبرد مرة كويس، وبعدين نحطها في البرطمانات حقة المربى. فانتوا حتشوفوها خفيفة، شوفوا انتوا شايفينها خفيفة، بس مستوى هنا كان فين مستواها قبل الغليان كانت هنا وغلت مرة كويس، بس لما تبرد ترى حتمسك نفسها. لا تخلوها مرة ثقيلة وهي حارة لأنها حتصير زي الجيلي لما تبرد. فالقوام هذا يعتبر كويس. راح أخليها كمان تاخد غلوتين 5 دقايق وخلصنا الدبيازة. وهذه دبيازتنا خلصت، خلاص طفيت النار وراح أخليها إلين تبرد تماما. لا تعبوها في البرطمانات وهي حارة، يفضل إنكم تخلوها تبرد بعدين تبدأوا تعبوها في البرطمانات. وبالعافية علينا وعليكم. دحين رح أنزل لكم الطريقة، وكل عام وانتم بخير وصحة وسلامة يا رب. يا رب أرجع أشوفكم بإذن الله بعد العيد كلكم بخير وسلامة يا رب.